السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. من هنا من مصر، وبالتحديد من القاهرة، ننير بفضل الله العالم ونخرجه من استكراده. الحقيقة ان انا كنت وعدت حضراتكم في الفيديو السابق ان انا هجيب لكم في الفيديو دوت دليل قوي جدا هيسعدكم، لكن للأسف الظروف الراهنة والوباء المستشري كورونا يعني ده هيحول ان انا اطلع الدليل ده، لانه بصراحة ده دليل قوي جدا وعزيز عليا جدا. فالناس مشغولة بالمرض لكن انا شايف ان الناس شغالة عادي في الفيديوهات، فانا ما كنتش ناوي اطلع اي فيديوهات دلوقتي. لكن عادي يعني، الحياة مش هتتوقف يعني. فانا طلعت دليل اخر، مجموعة ادلة اخرى هي قوية برضو، بس التاني قوي جدا، يعني في اعلى درجات القوة. فان شاء الله هنبتدي في الادلة دي، بس قبل ما اخش في الادلة لازم حضراتكم تتابعوا كل الفيديوهات السابقة عشان تبقى ملم بالموضوع. يعني هو مش صحيح، مش شرط الترتيب دلوقتي، لكن لازم تبقى ملم بالفيديوهات السابقة، تبقى شايفها كلها، لأنها بأدلة متنوعة وبمثابة قواعد للبناء اللي هيجي بعد كده. يعني الترتيب في المشاهدة إلى الآن مش شرط، لكن لازم تشوف الفيديوهات دي عشان اللي هيجي بعد كده هيبقى في تفاصيل دقيقة وتوغل أكتر في علوم الجيولوجيين وتفصيلاتهم وتعريفاتهم الجيولوجية عن الجبال والأرض إلى آخره يعني. فبإذن الله نبتدي الحلقة ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. موضوعنا النهاردة هو موضوع الرخام. كلنا عارفين طبعا ان الرخام هو متقطع من جبال، صخور متقطعة من جبال. طيب الصخور المتقطعة من الجبال دي اكيد اشكال كل رخامة او كل قطعة مقطوعة من الجبال اكيد هتدينا شكل. مادام انت بتقول ان الجبال كان اصلها نباتات، اكيد هتدينا شكل نبات. يعني لما نقطع رخامة ونقطع شجرة، المفروض الاتنين زي بعض او اشكال قريبة من بعض، متنوعة طبعا. طيب تعالوا نشوف دي اول حاجة معانا. ده اول لوح رخام. الخطوط اللي بالطول دي، في بعض الرخام بيتميز بان هو يكاد يكون كأنه متسطر بمسطرة، خطوط طولية عدلة مستقيمة. طيب تعالوا نشوف بقى قطاع من شجرة او قطاع خشبي، هل في الكلام ده برضو؟ تعالوا نبص كده. دي اول مقارنة معانا اهو. ده مصنع بيقطع الاشجار الضخمة اللي هي بقطر مثلا 2 3 متر 4 متر، ويمكن اكبر من كده يعني، وطويلة. بيقطعها فبتظهر معانا بقى شكل الشجرة من جوه، القطاع من الشجرة من جوه. فزي ما احنا شايفين اهو، خطوط طولية برضو زي ما يكون متسطرة بمسطرة زي الرخام هنا. حتى صناع الرخام بيسموا الرخام ده رخام خشبي. ده الظريف في الموضوع يعني. هما بيسموه عشان هو شايفين ان هو قريب من الخشب، لكن هو وغيره اصله نباتات وتحجر. فدي اول لقطة معانا اهو. ده قطاع تاني من نفس الشجرة، حتى هتلاقوا الاشكال اللي في النص مختلفة عن الاتنين اللي فاتوا. ودي برضو رخامة تانية مسطرة اهو، برضو نفس الكلام. ودي شجرة تانية برضو رخامة تانية، تسطير هنا الرخام جميل جدا، وهنا الشجرة باهتة شوية
ممكن يكون عيب في الكاميرا اللي هما بيصوروا بيها او عيب عندنا. مش عارف يعني. اهو. ودي كمان. وادي هنا كمان. اهو. برضه خطوط مستقيمة. وبالمناسبة هما بيقولوا الأشكال دي جيولوجيا اتكونت ازاي؟ عن طريق طبقات الغبار. يعني كل طبقة من دول بيقولوا انها اتكونت مثلا في آلاف السنين أو ملايين على حسب سمك الطبقة، من الغبار. يعني غبار بينزل ويعمل طبقة، غبار بينزل ويعمل طبقة. فبيفسروا يقول لك ولذلك هي مستقيمة يعني. طب ما احنا هنلاقي رخام تاني متقطع، يعني الرخامة دي متقطعة بشكل أفقي من الأرض. طيب هنلاقي رخام تاني جاي عامل كده، وهنشوف مع بعض، ومتعرج وطالع ونازل. وده هيبقى لينا تفصيلة معاه في لما نفصل بقى في موضوع طبقات الأرض أو طبقات الجبال والطيات. كل ده هيجي تفصيليا معانا يعني، وهنوضحه أكتر ازاي الكلام ده يعني. اهو. ودي برضو رخامة تانية ألوان زي ما حضراتكم شايفين. اللي على الشمال دي رخامة، واللي على اليمين دي شجرة، وهيبتدوا يقطعوا منها. ألوان متشابهة. يعني عشان اللي بيقولوا لا ده الجبال ملهاش علاقة بالنباتات، او بعض الجبال هي اللي شبيهة ببعض اشجار. لا، ان شاء الله كله، وهنشوف مع بعض. اهو. اهي نفس الالوان. ودي اشكال تانية بقى معانا. يعني ايه؟ برضو خطوط شبه طولية طالعة ونازلة. وانا بجيب من اي خشب، يعني مش هتفرق من الاشجار الضخمة، من قطع خشبية، من اشكال معمولة في المطبخ بلانشة، اي حاجة. المهم نتعرف على الاشكال اهو. التعريجات اللي هنا هي اللي هنا قريبة، مع اختلاف الالوان. اهو. ده تاني شكل معانا برضو. اهو. يكاد يكون نفس التعريجات، نفس الاشكال. اهي. وادي هنا برضو معانا رخام متعرج بميل، يعني جاي بزاوية. وإن كان هما بيقولوا التعريجات دي أو الطبقات دي اتكونت اللي هي جاية بشكل أفقي، اتكونت نتيجة الغبار. كل طبقة في آلاف السنين أو ملايين على حسب التخريف اللي هما بيخرفوه. طب دي الطبقات دي هتتعمل ازاي؟ بميل. عامة هنفصل في كل ده إن شاء الله في الحلقات اللي هنوصل فيها للموضوع ده. أهو. وهنقلب بقى الصور بشكل سريع عشان ما ناخدش وقت، واللي عايز يفصل في اي صورة يوقف الفيديو، واللي بيتفرج علينا من موبايل يملى الشاشة عشان يشوف التفاصيل الصغيرة دي. اهو. ودي سمكية برضو فيها تعريجات. يعني انا قلت زي ما قلت لحضراتكم كده، انا بستشهد باي خشبة بلاقيها في سكتي. اهي تعريجات قريبة منها برضو. اهو. ده الحاجات دي بتبقى نسيج النبات. نسيج النبات ماشي، وغالبا بيبقى جاي من تحت وطالع فوق. يعني جاي النبات دايما كده، كل نسيج فيه طولي جاي من تحت
وطالع فوق، وفي انسجة بشكل تاني، على حسب مسار النبات. ودي تعريجات بقى جايب لفة، يعني احيانا الساق يبقى ماشي كده وداخل يمين، او هيبقى فيه فرع طالع من الشجرة او النبات، هيبتدي يطلع من هنا كده من الحتة دي، زي دي كده. وعامة النبات بيعمل كل اللي هو عايزه، يعني ملوش شكل معين او اسطمبة معينة، لا ده هو بيمشي في اي حتة وبيعمل اي حاجة. اهو تعريجات، نسيج طالع نازل. اهو التعريجات دي بلاطات رخام محطوطة مرصوصة جنب بعض. اهو. اهو دي برضو تشكيلات تانية. يعني انا بحاول على قدر الامكان اصنف لكم الرخام مع قطاعات الخشب، قطاعات الرخام مع قطاعات الخشب، الاشكال اللي زي بعض. يعني انا ما بجيبش اي حاجة قصاد اي حاجة. اهو زي ما انتم شايفين اهو. مش هتفرق بقى، بلانشا بيقطعوا عليها قوطة، بيقطعوا عليها خضار لحمة، المهم نسبة صحة الحقيقة العلمية اللي احنا بنتكلم فيها. وادي هنا اهو النسيج او العروق الداخلية، النسيج الرخام او النبات، متفرع اتنين اهو، شمال ويمين. اهو ده برضو متفرع اتنين، وفي زي ما يكون في مثلث هنا في النص اهو. اهو برضو نفس الكلام. اهو نسيج، يعني ده واضح اوي ان هو خشب نبات ومتحجر يعني. اهو بصوا، شوف حتى التشابه زي بعض. اهو هنا المصنع اهو بيقطع قطاعات من الشجر، وده هنا برضو رخام ومع مقطعين منه قطاعات من الرخام. اهو بحاول اوفق الاشكال القريبة من بعض. اهي جايب شكل مثلث يعني. متفرعة اتنين نسيجين، نسيج فوق ونسيج تحت، ده نسيج فوق ونسيج تحت. يبقى دي الرخامة دي كان اصلها ايه؟ نبات زي دي؟ ولا واحد هيقول لي لا ده هي مجرد تشابه بس ظاهري. طب هي تشابه ظاهري، والأقمار الصناعية مديانا شكل جذور نباتات، تشابه ظاهري هي كمان. والفطر الصخور اللي يعتبر فطر اللي شفناها مع بعض، تشابه ظاهري. والثمار الضخمة يعتبر هي برضو ثمار نباتات. الثمار الضخمة المتحجرة اللي شفناها مع بعض، برضو ده تشابه ظاهري. ونباتات تانية برضو، صخور زيها بالظبط، تشابه ظاهري، كله تشابه ظاهري، لكن ما هيش هي. يعني ما ينفعش، لازم نحكم عقولنا. برضو في الشكل الايه المثلثي، متفرع اتنين، واحد فوق واحد تحت.
برضو دي تشكيلات تانية. يعني انا بغير هنا وبغير هنا عشان تشوفوا التشابه الواضح. اه، وفي حاجات انا واخد لقطات من بعض الرخام في بعض العماير، مداخل عماير او حاجة. كل دي انسجة نباتات. دي هتتعمل ازاي وازاي تبقى ملونة بالشكل ده؟ اه، نسيج طولي. اهو، تفرق بقى فلفل مش فلفل. شوفوا التعريجات دي. ده سمك خشب مقطوعة برضو من شجر، هيعملوها ترابيزة سفرة. بتفرق بقى اي خشبة على اي شكل. اهو، زي ما حضراتكم شايفين اهو. كل دي اشكال مختلفة والوان. هو ايه اللي ليه القدرة على ان هو يعمل الوان غير النبات؟ حاجات بتسوى. اهو. يعني في حاجات هنا متعرجة. نفس الاشكال. اهو. اه، دي انسجة ودي انسجة لنباتات ولا لا؟ ادي عينيكوا شايفة. يعني مش لازم اتكلم كتير. في حاجات باهتة، وهنا برضو في الرخام باهت. ده زي ده. اهو.
والوان. تاني، مين اللي ليه القدرة على عمل الالوان الا النبات؟ شوف هنا بقى التعريجات دي، يعني قريبة الشبه من دي. اهو. هنا بقى هنيجي للشكل تاني، وهو ان مش كل الرخام فيه الانسجة دي، فيه سادة كده، الوان سادة، ابيض، اصفر، سمني، بيج، اخضر صرف. اهو برضو ده قطاع من شجرة ضخمة وقاطعينه لونه ابيض اهو، مفيش اي تفاصيل للانسجة. يعني في نباتات ليها القدرة انها تعمل نسيج ظاهر، ظاهر تفاصيله، ونباتات تانية ما بتعملش التفاصيل دي. اهو ابيض اهو، مفيش اي تفاصيل هنا اهو، وده برضو مفيهوش اي تفاصيل. وفي اشكال تانية فيها بعض التفاصيل البسيطة، يعني في نقشات هنا خفيفة اوي، اللي هي اللي دي بقى، اللي هي ايه، المحيطة بالشكل ده. يعني ما اقصدش الشكل اللي في النص ده، لا، لان هو النبات الضخم هيبقى فيه اجزاء زي دي كده، زي ما حضراتكم شايفين كده، المحيطة دي سادة، او فيها بعض النقش الخفيف. فهم لما يجوا يقطعوا بعد ما يتحجر، لما يجوا يقطعوا من الجزء ده، هيدينا اشكال رخام سادة. اهي، انا اقصد الابيض اللي حوالين الشكل اللي في النص ده. يعني شوفوا سبحان الله، الشجرة عاملة من جوه ايه، حاجات عجيبة. نفس اللي في الرخام برضه، احيانا تلاقي رخامة وكلها ابيض مثلا، او كلها لون واحد سادة، وفي النص في شكل معين، دايرة، بيضاوي، اي شكل. اهو. اهو تقريبا حتى درجة لون قريبة، هنا مصفرة شوية او سمني شوية، نفس الجزء ده. اهو بياض يكاد يكون هو، بس هنا بيلمع لان هو واخد طبقة ورنيش، طبقة لمعة. اهو دي بقى اللي فيها بعض النقشات اهي، يعني بتبقى السادة بس بيبقى فيها بعض النقوشات. اهو نقشات على خفيف اهي. بخترع ولا عينيكوا شايفة نفس اللي عينيا شايفاه؟ اهي نقشات، ودرجات الوان بقى. اهو نقش على خفيف، حتى شوفوا اهي، والله هي دي زي دي، الاتنين زي بعض. اهو ودي برضو نقشات على خفيف اهي، نفس الدرجة.
ما اقصدش برضو الشكل اللي في النص ده، ما اقصد البياض الخارجي ده لما يبقى نبات ضخم، هيبقى البياض الخارجي ده فيه ضخم برضو زي، فيقطعوا منه وي... ويبيعوا بفضل الله. اقصد برضو البياض ده، او الزركشات الخارجية دي في الاطار الخارجي ده. اهو. اهو. ودي حاجات برضو سادة، هنا فيها نقشات على خفيف اهو. وهنا بقى الشكل المثلث، حتى الصفار نفس الدرجة اهو، بس هنا مثلث زاويته منفرجة شوية اكبر اهو، برضو مثلثي. هنا دول خشبتين جنب بعض بس حاطينهم عشان يبان ان هما واخدين شكل مثلث كشكل زخرفي يعني. اهو. اهو. وهنا اهو شكل مثلثي برضو، بس هو جايب ايميل، فانا جايب لكم الصور اللي هي جايه بميل برضو. هنا بقى دي حاجة جميلة جدا، ده رخام تاني. لما نلاحظ ندقق فيه هنبص نلاقي عامل دواير من جوه او شبه دواير زي دي كده. الدواير دي بتبقى عبارة عن بذوذ، هنشوفها معانا في الاشجار في الاخشاب، دواير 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 وصفرة اهي. اهي اللي بنشوفها في الايه، في الاخشاب نلاقيها دواير كده، دي عبارة عن بذوذ شجرية او بيسموه بز شجري. النبات دايما بيعمل ده وبيكتر منها، يعني نلاقيه بيعمل بذوذ جنب بعض اهو. اهي دواير اهي، يعني دي انا دورت كتير جدا على ما ربنا كرمني بيها ولقيتها يعني. اهي دواير، نلاقي دواير من داخل بعض، ومش شرط انها تكون دواير بالظبط، المهم انها واخدة الاشكال الدائرية او الشبه دائرية او الطولية اهي. اهي دواير اهي، ده من مصنع رخام. اهي دواير، هنا دواير بذوذ، اسمها بذوذ اهو. وده شكل رخامي تاني برضه، واخد شكل وكأنه عامل زي خلايا النحل. وهنا الشجرة اهي، شجرة القلب من جوه دايرة اهي، دواير. الفرع الواحد بيبقى عبارة عن دواير، لأن هو النسيج، النبات اما بيطلع فرع لوحده من الساق الرئيسية بيطلعها بنسيج قوي خاص بالفرع ده، فبيبقى غالبا بيبقى واخد شكل الدائري ده، نسيج طبقة جوه طبقة جوه طبقة دائرية زي كده. او مش شرط يبقى فرع يعني، البذوذ دي بيعملها في اي حتة. اي. اي. الشكل ده واخد شكل قريب من التقاسيم دي.
يعني في تشابه. ودي برضو دواير على اوسع شوية، وبالتالي لما يبقى نبات ضخم هيعمل دواير ضخمة، بذوذ ضخمة. كل حتة في النبات اللي شبه العين دي. ودي انا مصورها برضو من عمارة. اي بذوذ. اي دواير اهي. ودي من عمارة تانية، رخام على الارض. اي دواير اهي. اي بشكل اوضح شوية. دواير دواير. اي الدايرة واضحة اهي، انه انعكاس الاضاءة بس فمشتت المنظر، لكن هي واضحة اهي. دايرة دايرة زي الدايرة. يبقى الرخام ده اصله ايه؟ نبات ولا لا؟ يعني بشكل اوضح واوضح. ودي برضو لقيتها من عمارة تانية. بس احيانا بقى النسيج ما بيكملش الدايرة، يعني بيلف، انه نسيج نبات بينسج نفسه. اه زي الحاجات دي اهي، لفة اهي. حتى درجة اللون يعني فيها قريبة من بعض. يعني دي مش واضحة قوي بس هي اهي، نسيج لافف اهو. اهو نسيج لف، احيانا ما بيكملش الدايرة واحيانا بيكمل. اهو نسيج برضه، يعني متجه وعامل لفائف في جميع الاتجاهات، يعني مش مسار واحد. هو النبات كده بيعمل اللي هو عايزه. اهي. ودي برضه حاجات تانية. وهنا نقشات برضه على حاجات على شكل خفيف. زي ما حضراتكم شايفين كده اهو، تشابه واضح خالص. يعني في نهاية الحلقة شوف حضرتك هتحط نفسك فين. يعني هتصدق عينيك واللي شايفاها عينيك اللي انا عرضته عليك دلوقتي في الحلقة، ولا هتصدق كلام وضيع علم الجيولوجيا اللي مبني على تخريف وارتصة لخلق الله؟ يعني عايز تحط نفسك في مكان الارتصة ده براحتك.
يعني انت حر، اديك انت شايف بعينيك ان الاتنين واحد، مفيش اي فرق ما بينهم. يبقى ما يجيش اي شخص يعني مجنون يقول لي ان ده بفعل الطبيعة، ان الرخام ده بفعل الطبيعة، ان الصخور دي بفعل الطبيعة بشكل عشوائي. اهو شايفين ان كل ده نسيج، ما يفرقش عن النبات في شيء، لان هو اصله نبات، نبات وتحجر. فاختار لنفسك هتحط نفسك فين يعني، مع اللي بيقولوا اي كلام فارغ، ولا زي ما فعلا عينيك شايفة الحقيقة. عامة في نهاية الحلقة طبعا اللي بطلبه من حضراتكم دايما ان لازم تقفوا مع القناة، ولازم تشوف الفيديوهات كاملة، ما ينفعش تشوفها ناقصة. يعني اديكوا شفتوا الحلقة دي مثلا على سبيل المثال، لو نقصت منها حاجة مش ممكن ما تقتنعش قوي، فلازم تكمل الأدلة كلها على بعض. يعني ما تسيبش، ما تتفرجش على فيديو مثلا مدته نص ساعة، تتفرج على 3 4 دقايق وتقول انا ما اقتنعتش، او حتى تقول اقتنعت، برضو اقتناعك هيبقى ناقص، شبه اقتناع، مش اقتناع قوي. لازم تشوف الفيديو كامل، ولازم تعمل كل حاجة اللي بيها تنشر القناة دي، اذا كنت شايف انها بتقدم علم صحيح. وتشترك، ما ينفعش تخش تتفرج وتعجب وما تشتركش وما تعلقش وما تعملش لايك وما تعملش كل الحاجات اللي هما بيعملوها. واشوف حضراتكم ان شاء الله في الفيديو القادم، وادلة، مجموعة ادلة تانية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.